الله فإن مثل ذلك كمثل رجل خرج العدو في أثره أو إثره سرعا حتى إذا أتى على حصن فأحرز نفسه منهم كذلك العبد لا يحرز نفسه من الشيطان إلا بإذن الله تعالى حابا ما ساء فيذكر أن الله قوم في الدنيا على الفروش الممهدة يدخلهم الجنات العلا إن الذين لا تزال ألسنتهم رطبة من ذكر الله يدخلون أو يدخلون الجنة وهم يضحكون وما صار. آداب الدعاء منها ما يبلغ أن يكون ركنا وأن يكون شرطا وأن يكون غير ذلك من مأمورات ومنهيات وغيرها، وهي تجنب حرام في المآكل والمشرب والملبس والمكسب ما تاب، والإخلاص لله تعالى ما ساء، وتقديم عمل صالح وذكره عند الشدة ما تادى، والتنظف والتطهر عاها حابا ما ساء، والوضوء واستقبال القبلة والصلاة عاها حابا ما ساء، والجثوع على الركب عاوا، والثناء على الله تعالى أولا وآخرا والصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كذلك تا سا حابا ما سا، وبسط اليدين تا ما سا، ورفعهما وأن يكون رفعهما حذو المنكبين دا ما سا، وكشفهما ما والتأدب ما دا تا سا، والخشوع ما صا، والتمسكن مع الخضوع تا، وأن لا يرفع بصره إلى السماء ما سا، وأن نسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى حابا ما سا، وأن يتجنب ويجتنب السجع وتكلفه وأن لا يتكلف التغني بالأنغام وأن يتوسل إلى الله تعالى بأنبيائه ما سا، والصالحين من عباده وخفض الصوت والاعتراف بالذنب واختيار الأدعية الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لم يترك حاجة إلى غيره وتخير الجوامع من الدعاء وأن يبدأ بنفسه وأن يدعو لوالديه وإخوانه المؤمنين وأن لا يخص نفسه بالدعاء إن كان إماما وأن يسأل الله بعزم وأن يدعو برغبة حابا وأن يخرجه من قلبه بجد واجتهاد وأن يحضر قلبه ويحسن الرجاء وأن يكرر الدعاء خاما وأقله التدريب تايا وأن يلح فيه ما ساء وأن لا يدعو بإثم ولا قطيعة رحم وأن لا يدعو بأمر قد فرغ منه وأن لا يعتدي في الدعاء بأن يدعو بمستحيل أو ما في معناه وأن لا يتحجر وأن يسأل حاجاته كلها وتأمين الداعي والمستمع ومسح وجهه بيديه بعد فراغه ما ساء وأن لا يستعجل بأن يستبطئ الإجابة أو يقول دعوت فلم يستجب لي آداب الذكر. قال العلماء رحمهم الله ينبغي أن يكون الموضع الذي يذكر الله فيه نظيفا خاليا وأن يكون الذاكر على أكمل الصفات المتقدمة وأن يكون فمه نظيفا وإن كان فيه تغير أزاله بالسواك وإن كان جالسا في موضع استقبل القبلة متخشعا متذللا بسكينة ووقار وحضور قلب يتدبر ما يذكر ويتعقل معناه فإن جهل شيئا تبين معناه ولا يحرص على تحصيل الكثرة بالعجلة فلذلك استحب أن يمد صوته بقوله لا إله إلا الله وكل ذكر مشروع واجبا كان أو مستحبا لا يعتد بشيء منه حتى يتلفظ به ويسمع نفسه وأفضل الذكر القرآن إلا فيما شرع بغيره وليس أفضل الذكر منحصرا بالتهليل والتسبيح والتكبير بل كل مطيع لله تعالى في عمل فهو الآخر. قالوا وإذا واظب العبد على الأمثال المذكورة عنه صلى الله عليه وسلم صباحا ومساء وفي الأحوال والأوقات المختلفة ليلا ونهارا كان من الذاكرين الله تعالى كثيرا وذاكرا وينبغي لمن كان له ورد في وقت من ليل أو نهار أو عقيب صلاة أو غير ذلك ففاته أن يتداركه ويأتي به إذا أمكنه ولا يهمله إن يعتد الملازمة عليه ولا يتساهل في قضاء أوقات الإجابة. ليلة القدر مساء ويوم عرفة وشهر رمضان وليلة الجمعة مساء ويوم الجمعة حابا مساء ونصف الليل الثاني وثلث الليل الأول وثلث الليل الآخر وجوفه مساء ووقت السحر وساعة الجمعة أرجى ذلك ووقتها ما بين أن يجلس الإمام في الخطبة إلى أن تقضى الصلاة ومن حين تقام الصلاة إلى السلام منها والداعي قائم يصلي ساقا وقيل بعد العصر إلى غروب الشمس وقيل آخر ساعة من يوم الجمعة مساء وقيل بعد طلوع الفجر قبل طلوع الشمس وقيل بعد طلوع الشمس وذهب أبو ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه إلى أنها بعد زيغ الشمس بيسير إلى ذراع والذي أعتقده أنها وقت قراءة الإمام الفاتحة في صلاة الجمعة إلى أن يقول آمين جمعا بين الأحاديث التي صحت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما بينته في غير هذا الموضع. وقال ابن النووي رحمه الله والصحيح بل الصواب الذي لا يجوز غيره ما ثبت في صحيح مسلم من حديث ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى
تعالى عنه أحوال الإجابة. عند النداء للصلاة داء مساء، وبين الأذان والإقامة داء سحابة، وبعد الحي على التين لمن نزل به كرب وشدة مساء، وعند الصف في سبيل الله حابا طا ما وطا، وعند التحام الحرب بعضهم بعضا أو بعضهم بعضا لا، ودبر الصلوات المكتوبات تاسع، وفي السجود ما دا سا، وعقيبة تلاوة القرآن تا، ولا سيما الخاتم طا ما وما صا، خصوصا عند القارئ تا طا، وعند شرب ماء زمزم ما سا، والحضور عند الميت ما عاها، وصياح الديكة خا ما تا سا، والاجتماع أو اجتماع المسلمين حا، وفي مجالس الذكر خا ما تا، وعند قول الإمام ولا الضالين ما دا ساقا، وعند تغميض الميت ما دا ساقا، وعند إقامة الصلاة طا ما را، وعند نزول الغيث دا طا ما را. ورواه الشافعي رحمه الله بالأم مرسلا، وقال قد حفظت عن غير واحد طلب الإجابة عندها. قلت عند رؤية الكعبة طا، وبين الجلالتين في الأنعام. حفظنا ذلك مجربا عن غير واحد من أهل العلم، ونص عليه الحافظ عابد الرزاق الرسالي في تفسيره عن الشيخ العماد المقدسي أماكن الإجابة. صلى الله عليه وسلم.